المريض بمكتب اسفي. تتم اليوم عملية ديال الاتلاف ديال المواد المخدره وممنوعه، الممنوعات اللي محجوزة في تحت النفوذ ديال المحاكم ديال اسفي. بطبيعة الحال ان المحجوز كاين واحد طون 775 كيلو ديال مخدر الشراء. هذه عملية في اطار واحد العملية اللي حجزها الدرك الملكي تحت المساعدة ديال الاجهزة الامنية. عندنا 388 كيلو ديال مخدر الكيف. وعندنا 409 ديال حبوب الهلوسه، وعندنا واحد كيلو و 680.680 غرام ديال طابا، وعندنا 38 غرام فاصلة 5 ديال المخدر داك الكوكايين. العملية ديال الاتلاف تتم في مركب الاسمنتي بحد الحرارة، وتمت العملية بنجاح تحت اشراف النيابة العامة. شكرا.